عليكم ورحمة الله وبركاته متابعين معتز نطور لطوارئ وأفاعي القدس. طبعا إخوان، اليوم موضوعنا احذروا شو موضوعنا، إنه كيف بدي أعرف قطتي إنه كيف طالبة تزاوج أو كيف بتحيل القطة. طبعا القطة إخوان بجميع الأشكال، نيجي على السيامي ونروح على الشيرازي، الهملاي، بجميع التركي، الإنجورا، الأمور هاي بنروح عليهم بجميعهم تقريبا نفس الطلب بالتزاوج. كيف يعني لما بدي اعرف قطتي ايش مالها او كيف طلبت تزاوج بتبلش تعطي حركات. انا اليوم راح افرجيكم كيف تعرف قطتك انها طلبت تزاوج. طبعا تزاوج القطط ببلش اشي على 8 شهور، اشي على 9 شهور، اشي مبكر على 7 شهور. ولكن شوفوا كيف كثير تعليقات تتردد حول القطط، انه كيف قطتي بدي ازوجها، بتجوزها بعد ما تطلب التزاوج مش قبل. في ناس كثير بتجهل عن هاي الامور وبتجيب القطه الذكر مع الانثى، بتكون الانثى مش طالبه تزاوج، بيكون عمرها 6 شهور. كذلك الامر الذكر لما يطلب التزاوج، في هاي الهرمونات كيف بتيجي للقطه سواء ذكر ام انثى، انه بتيجي هرمونات بتفيض بتهيئ للقطه انه خلص انه هاي هرمونات فارزه، بتصير هي بنفسها تطلب تزاوج. كذلك الامر الذكر شو بيعمل؟ برش بول او ببلش يتفلت وين في باب، فرش البول للذكر بعطي اشاره للانثى ان انا موجود بالمنطقه هاي. فكثير ناس عندهم قطط في المنازل بقول لك الانثى بتضلها تتشقلب على الارض، بتضل تعمل حركات مش كويسه. فايش مالها البسه؟ معها فيروس، مريضه؟ لا مش مريضه البسه، طلبت تزاوج. انا بدي افرجيكم كيف القطه بتطلب تزاوج، خليكم معي. هاي هي الحركه اللي بتعملها القطط عشان تطلب تزاوج. كيف بتبلش تتشقلب على الكنب، على الارض، على السجاد، بالمطبخ، وين ما تيجي بتضل تعمل نفس الحركات. لنيجي انا صاحب القطه، حلو، اصير اعمل على ظهرها بالشكل هذا. بتبلش القطه تقعد بالمجلس هون، انه الاجرين الاماميات دغري، الورانيات شوي برفع. نأسف على المشاهده ولكن هذا الشرح لمربين القطط. فبتضلها البسه تتشقلب زي هيك. شوفوا كيف هاي البسه كثير طالبه تزاوج. برضه تبعوا لهاي الحركات. شوفوا كيف. فالهرمونات اللي بتفرزها بتطلع على كل جسمها، بصيبها احتكاك اخوان. الاحتكاك هذا بتضل البسه تتشقلب وتك شعر، وهاي الامور كثير ناس بتعاني منها من ناحيه شعر. شايفين كيف؟ فانا باجي كصاحب قطه باجي بعمل فيها هيك، بتظن انه في ذكر، فبتقعد جلسه اللي هي بيحكوا لها الاعشار او التزاوج، اثناء ما الذكر يقرب على الانثى. تعال شوفوا كيف بالشكل هذا. هيك يعني بيجي الذكر وبقعد بالحركه هاي، في هيك بتكون جاهزه بالشكل هذا. شوفوا كيف هيك القطة أصبحت مستوية. كيف يعني مستوية؟ يعني لازم نعمل تزاوج للقطة، لأن الأمور هاي إخوان بتغلب بداخل البيوت. طيب أنتوا خليكم معي، بدي أجيب الذكر جاك على القطة. شوفوا كيف جبنا لها جاك. طبعا جبنا لها القط التركي. هي بلش يشم انه في قطة موجودة بتطلب تزاوج، فهو بقعد قبالها مبدئيا. شوفوا كيف مبدئيا بقعد قبالها، فهي بتبلش تعطي حركات تزاوج. في قطط اخوان مش متعودة على بعض، فبتبلش تضارب بعض مضاربة، يعني صراع. فهاي يوم اسبوع بالتضارب.
نشوف، شوفوا كيف. هاي هي المضاربة اللي بتقوم فيها الأنثى، ولكن هي بتكون معطية الهرمونات، فبتفكر الذكر انه بده يأذيها وامور زي هاي. ولكن لما تقتنع انه خلص بضرب بنصحبها بعد اسبوع، بعد 3 ايام 4 ايام، 3 ايام بتبلش لاسبوع، مرات القطط بتغلب، فبتاخذ القطة على القط فيتم التزاوج. هيك فرجناكم، وان شاء الله راح نفرجيكم جاسة وجاك. طبعا جاك انا بدي افرجيكم اولاده. جاك طبعا قبل فترة شوفوا كيف جوزناه لقطة، وهي اولاده لجاك. شوفوا كيف. وهي الاماي تاعت جاك، شوفوا كيف. وهي جاك، هذول اولاده لجاك. فاحنا بدنا نجوز جاك لجاسة، فشوفوا كيف. هون الاب بتطلع على اولاده، فاحنا بدنا نطلع من جاك على جاسة. روح. شوفوا اولاده. بدنا نحط الام جنب الذكر. شوفوا كيف. هاي الام وهذا الذكر، شوفوا شو انتجوا، لون ابيض. بس بدنا نجرب الذكر على جاسة. خدي، خليهم جنبها يمين شمال. شايفين الأم لعوبة جدا، وهي جاسة. وهيك اخوان كيف بيتم التزاوج بين جاك وجاسة. راح نفرجيكم بس تولد جاسة كيف اولادها. مبدئيا هذا الفيديو عنوانه انه كيف دعت قطتي اذا طلبت التزاوج. يعطيكم الف عافية.